اللهم صل على سيدنا اللهم صل على محمد الصلاة والسلام على رسول الله. الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد المصطفى صاحب الشفاعة. اللهم صل على محمد وعلى آله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد. السلام عليكم. والصلاة والسلام على رسول الله. الصلاة والسلام على سيدنا السلام يا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. نتي آدم صلى الله عليه وسلم. السلام على رسول الله. السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. يا رسول الله السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله رضي الله. اللهم صل على محمد. السلام عليك أيها النبي. السلام عارف لك تفضل تفضل يا شيخ تفضل يا شيخ راس تبي چلو بھائی تفضل يا شيخ تفضل تفضل هنا بھائی راس تبي ادب ما تشاف لا ما في ادب كذا ايش في فائده هذا اي فائده بھائی يلا بھائی اللهم صل. يلا يا ابو الرحمن الحمد لله شكرا والله ما يلك. يلا يا ابو الرحمن هذا جاء منو؟ ارجع
اللهم يا ابو يلا يا شيخ طلع الوقوف يلا